ثم مع النصر وفي بريدة بالتحديد اللينة درجة الحرارة مورت. النصر محاولة أخرى للوصول إلى الروعة لمصلحة التعاون. الرد السريع الرد السريع. وعلى ذلك فإن النصر سيبقى مطالب دائما بالبحث عن الكرة ونظموا الهجمة بشكل جيد. لمسة أمامية جميلة الغناساحة المساحة الانطلاقة اللمسة البينية باتجاهية مع كريستيانو. حلوة كورة. الله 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 يا عربي. تيكي تاكا نصراوية عالية المستوى. جميل. بروزوفيتش يلعب كرة تغيير اتجاه اللاعب سريع على جهة اليمين في المساحة. ساديو ماني. بروزوفيتش طبعا تأثير الهدف. النصر يحصل على معنويات أعلى بكرة من خطير. الأول طويل الكرة تغيير اتجاه اللاعب. بروزوفيتش للهجوم بلمسة باتجاه بروزو. العودة إلى هوية. محاولة مرور تغطية من الدفاع. ساعدها مرة أخرى بروزوفيتش يبحث عن الثغرة عن التمرير أخرى إلى بروزوفيتش. بروزو بالقدم اليسرى محاولة تمويل. حاول الدفاع في لحظة أخيرة. مهداوي يتدخل. بروزو قوية ينتفض في هذه الدقائق. يحاول أن يخلق بنزيما. واو فلافيو بروزو كريستيانو جميل على اليسار. ساديو يحاول بكرة عرضية. الخبرة الموجودة لدى العديد من هذه الأسماء اللي لعبت في بطولات كريستيانو. تصل كرة لمارسيلو. بروزوفيتش الغنام. بروزوفيتش طويلة تتساقط الأمطار على منطقة القصيم. سرعة وإثارة ومتعة في دقائقها. جميلة لكريستيانو. كان للعمري إلى بروزوفيتش. تاليس جوا بيدرو. الفار وانتظار التغطية من بروزوفيتش. النصر أكثر هدوء. التعاون أوتافيو. بروزو تغيير اتجاه اللاعب. وين كريستيانو؟ على كورة حولها إلى بروزوفيتش. لمسة بينية. النصر ليبحث عنها. النصر لتسيير المباراة بشكل جيد. كرة خلف المدافعين إلى رونالدو وكريستيانو. تيليس إلى بروزوفيتش. كاشف الملعب دائم في العقيدي. تصل كرة لبروزوفيتش. لمسة على جهة اليسار. الخيبري بالكعب. حلوة باتجاه بروزو. لمسة من جانب بروزوفيتش. العودة لمصلحة النصر في هذه الى تاليسكا. بروزوفيتش لمصلحة النصر تغطي هذه. رونالدو يحاول مرة أخرى. بروزوفيتش يلعب كرة موسكا. سننتظر إذا كان يفكر في تغيير اتجاه اللاعب هنا. كان فرصة في منتهى الروعة. يا الله كم كان جميل. عبد الإله العامري في وسط الميدان إلى بروزوفيتش. حلوة على جهة اليمين مرة أولى. حقيقة أنه عبد الإله تسبب في ركلة جزاء أخرى إلى بروزو. محاولة في وسط الميدان. أمام أكثر من لاعب يحافظ على كورته في هذه المباراة. تكلمت قبل هذا الهدف أنه ماني يراهن